أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقل استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويرزقكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. السلام عليكم إخواني وأخواتي، وليداتي بنياتي، كديري لاباس عليكم؟ أخباركم صحيحة لاباس؟ بلا والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اش غنقول لكم، جيت عند ولدي ساكن في خارج المدينة شوية، ماشي كاع في العروبية، ولكن المهم هي شوية على المدينة. والفا كتكون الدنيا هنا خضراء، والفا هنا كتكون الدنيا خضراء زوينة مع الشتا وسميتو، والفا كتكون خضراء. كنت سجلت شي فيديوهات هنا في هاد الجوي في الايامات اللي كان الربيع. ولا اله الا محمد رسول الله، الله يرحمنا من عنده يا ربي، امين. الله يرحمنا. شتي والو، الصهد بزاف، الدنيا تشوطات، الارض نشفات. الله يروينا من عنده يا ربي، والله يشوف من حالنا. شوفوا هاد الدنيا كي ولات حرارة، كلشي هذا الربيع تحرق. هنا فين كنت دايرة داك الفيديو ديال الحريقه، كانت تبارك الله الدنيا ديك الوقت خضراء. العام الاخر كان هاد الجهة كلشي خضر، شوف دابا كلشي توقف. دايرة الحريقه فين ولات هنايا، بقاو فيها غير العواد. تصوتات كلشي تصوتات. الله يرحمنا من عنده يا ربي. شو الارض كي نشفات، شو الارض كي ولات، الارض باغية الشتاء. الله يرحمنا من عنده يا ربي، امين. شو هاد الجهة كي كانت ديك النهار الورد فيها الورد صفارو وديك سميتو زوين، كان المنظر ديالو زوين. ايوا لا اله الا محمد رسول الله. الله يعطينا الشتاء من عنده، والله يرحمنا من عنده يا ربي، امين. بالحقيقة راه حنا ذنوبنا كثيرة، هي ربي هذا عقاب من عند سيدي ربي. خصنا نستغفروا الله ونطلبوا ربي يرحمنا برحمته يا ربي. راه ذنوبنا بزاف، كثيرة بزاف. الحمد لله، اللهم لك الحمد، الحمد ربي وشكر. تنطلبوا ربي يا ربي يغفر لنا يا ربي، وكنديروا الاستغفار، ديروا الاستغفار وديروا الصلوات على النبي يا ربي. يا بناتي بنيتي، كنطلب منكم جميعا، كاع اللي كيشوفني، كاع اللي كيشوفني واللي كيتصنت ليا يا ربي، ديروا الاستغفار، صليوا وديروا الاستغفار وطلبوا ربي يعطينا الشتا. راه الا بقات هكا يا راه الحقيقة كارثة. انتم سبحان الله العظيم، هاد الارض ديك العام كي كانت، كنت صورت واحد الفيديو هنا واحد العيد، في العيد يمكن في العيد الصغير، كانت الشتي وكتصب وكانت الدنيا خضراء، كانت زوينة سبحان الله العظيم. دابا شوف كيشاح فيها، شوف العواد كيفاش كيطرطقوا، العواد كي كيطرطقوا، العواد كي كيطرطقوا يا مقرملين بالشتا. واش نقول لكم، حنا ما صبرتش الشتا، راه حنا في خصنا نصليو، الله يرضي عليكم، نصليو نصليو ونديرو الاستغفار. الله يهدينا، يا ربي. لا تؤاخذنا بذنوبنا يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. يا ربي تغيثنا من عندك يا ربي، يا ربي تغيثنا من عندك يا ربي، تنزل الغيث من عندك يا ربي، ترحمنا يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد، ديروا الصلوات على النبي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد واله وصحبه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد واله وصحبه. استغفر الله واتوب اليه، استغفر الله واتوب اليه، استغفر الله ونتوب اليه، نستغفر الله ونتوب اليه يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. ولا اله الا الله، ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. لا اله الا الله. سبحان الله العظيم، مشي الشميشه بحال اللي تكون الصيف هذا، الشمس حارة. الله يرحمنا يا ربي، امين. الله يرحمنا. غادي نقول الاستغفار، الله يعطيه لكم، الله يرضي عليكم. تلفت ليا الهضرة، لا حول ولا قوة الا بالله. ديروا الاستغفار، وقال استغفروا ربكم انه كان غفارا يرسل عليكم السماء مدرارا ويمددكم باموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم انهارا. ديروا الاستغفار، الله يرضي عليكم، الله يرحمنا يا ربي من عنده يا ربي. طلبوا ربي، الله ربي ترحمنا يا ربي، تغيثنا من عنده يا ربي، يا ربي تغيثنا من عنده يا ربي، يا ربي تغيثنا من عنده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى ان شاء الله كلكم تكونوا بخير وعلى خير. واستغفر الله الذي لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. استغفر الله الذي لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. السلام عليكم ورحمة الله. وما تنساوش محلمه من like، ما تنساوش نعمل like، الله يرضي عليكم. يلا السلام عليكم.